أكرم بلطفك سلطاننا وأعنه بعطفك كما أعاننا. اللهم أكرمه عنا بخير أبدا وهيئ له من أمره رشدا واطرح البركة في عمره رحمة وهدى. اللهم اشفه عد ما مد يديه حبا ووئاما وأرسل فكره أمنا وسلاما وعد ما مضت عمان برشده وصوابه ولاصق بجوده جهده ترابها بترابه وقضى لرفعتها عنفوان شبابه وعافه عد ما شهدت نهضته القرى وتوثقت بحنكته وحكمته العرى.